يا معود شلون ما احكي على املاكي؟ فيلا وثلاث سيارات وصندوق ملكي مليان ذهب، ذهبي من امي الله يرحمها من والدي. هم بعد الاموال، الدولارات، مبلغ اكثر من 220,000 دولار، غير اليمني والسعودي. هاي المبالغ ما بدنا نحكي عليها. اليمني. السلام عليكم ورحمه الله. سويت هالفيديو على مود اوضح بعض الامور. طبعا اللي بيحكوا على الفحص، فحص الدي ان ايه، على اساس احنا رح نساويش فحص انت والزغيري، وعلى اساس انه خير، ما اريد منك لا جزاء ولا شكورا، على مود نثبت اسمك ونوقف يمك وما ادري شنو. قلت اوكي تمام، جزاكم الله الف خير. طالبين مني عينه ومن الزبيري هم بعد. انا طبعا وافقت، انا على نيتي. فحكيت مع الزبيري، قال لي تمام يا بنتي ابشري، ما عندي مانع، بس انت واثقه بهالناس انه تنطيهم الفحص، وطبعا انه راح ياخذ الفحص هم ويفحصوا بمعرفتهم، يجيبوا لنا بس النتيجه. ففكرت في الموضوع ورجعتهم خبر اللي هو البخيتي، اللي هسه بيحكي عني بالوسائل الاعلام والفيسبوك انها التي تدعي انها ابنه صدام حسين، ابنت ابويا، والدنيا كلها راح تعرف. فقلت له اوكي تمام. هو بعدها لما فكرت بالسالفه قلت له ما وقتها يا اخي. فتخيلوا انه بعدها هددني، اذا ما جبتي لي العينه انا ممكن افضحك امام الاعلام والفيسبوك واقول عنك انك ماش بنت صدام حسين وانت بنت للزويري لانك رفضتي تساوي الفحص. وين راح الخير اللي قال راح يساوي خير وما يريد مني لا جزاء ولا شكورا؟ يعني من الاخر ما تزوز علي. فاللي يريد يساوي خير ومصممين على الفحص، انا ما عندي مانع، انا واثقه من حالي، بس على ايدي اني اسافر انا بنفسي والزويري واي حدا ما عندي مانع، بس اكون انا حاضره على الفحص. اما ارسل العينات على مود يتلاعبوا لي بالنتيجه ويقولوا هاي ها طلعت بنت الزبيري، فعلى غيري هالحكي مو علي اني. وهاي شغله كنت حبيت يعني اوضحها. وهم بعد شغله ثانيه، اكو بطائق على الفيسبوك، شي 3 بطائق هيك باسمي ميرا صدام حسين. طبعا هاي البطائق ما بعرف منه يعني ينشرها، ومو مالتي، ومزورين على اساس ان هذول مالتي اني. انا هذول مو بطائقي، على منو بتضحكوا انتم؟ وهاي الشغله الثانيه اللي انا حبيت انوه عنها واوضحها، يعني هالفيديو للتوضيح. السلام عليكم ورحمه الله. حبيت انوه عن بعض الامور وبعض الشغلات. طبعا اللجنه اللي على اساس مكلفه من السيد، هاي الموضوع له اكثر من 5 شهور. اللجنه الاولى على اساس اجت لجنه مكلفه من السيد برئاسه شخص يسمى ابو زيد خاطر. طبعا قعد شي 2 أو 3 ماكو ولا شي، ما قابلني ولا شفته ولا حكى معي. طبعا هاي اللجنة الأولى. بعدها بشي 2 كلفوا لجنة ثانية على أساس مكلفة هم بعد من السيد. اجت اللجنة الثانية طبعا على أساس قابلوا بعض المشايخ. أنا لا شفت حدا ولا قابلت حدا، أنا صاحبة الشأن، لا شفت حدا ولا قابلت حدا. حكوا على أساس مع المشايخ إنه راح ننصفها إن شاء الله بعد رمضان، وراح تاخذ كل حقوقها، وحنا جايين من السيد أمورها ظابطة. انتظرنا رمضان، خلص رمضان، إجا العيد هم بعد، خلص العيد، ولحد هسه ماكو ولا شي. يعني اليوم شي 5 أو 6 شهور من اللجنة الأولى وبعدين اللجنة الثانية، ولحد هسه ماكو ولا شي. يعني على منو بده يضحكوا هذولا؟ هاي ضحك على الدقون. على منو بيضحكوا؟ كله كذب. لا اكو لجنه ولا سيد كلف ولا اكو من هالحكي حكي. اذا صاحبة الشأن ما حدا شافها ولا حدا قابلها، فالموضوع طلع كله حكي. هم بعد الموضوع الثاني، موضوع الاملاك. لا تحكين على املاكك يا معود. شلون ما احكي على املاكي؟ فيلا و3 سيارات وصندوق ملكي مليان ذهب، ذهبي من امي الله يرحمها من والدي. هم بعد الاموال، الدولارات، مبلغ اكثر من 220,000 دولار، غير اليمني والسعودي. هاي المبالغ ما بدنا نحكي عليها، اليمني والسعودي. هم بعد موضوع على اساس اذا قلتي بنت صدام حسين راح نقلش هاتي سلاح نووي، فلا تقولي انك بنت صدام وعيشي هيك وانتي ساكته. يعني اذا ذكرت اسمي واسم والدي قلت انه اني بنت صدام حسين،
راح يدخلوني بقضية وسلاح نووي وما ادري شنو. يا معود انا دشيت عليه من عمري 13 سنة، بدي اعرف هالسوالف. اذا كان هذا الشيء موجود فهاي شغلة راح يكون بين والدي والزعيم، ما راح يحمل طفلة عمرها 13 سنة يعني بالعقل. هم بعد شغلة ثالثة او رابعة، المشائخ. قابلت بعض المشائخ داخل على الله ثم عليهم، يمكن حدا ينصفني، يقول لك ابشري بعزك، حنا الك وحنا سندك وحنا نعمل المستحيل ونساوي. طيب شنو طلباتكم؟ يقول لك نريد 2 شهود فقط، هاتي لنا 2 شهود يشهدوا انه انت كنتي بالفيلا هاي من ايام الزعيم. قلنا اوكي ما يخالف، مع انه الحاره والحي اللي بحدها بحي السلامي كلهم دا يعرفون انه هاي فيلة بنت صدام حسين، ومع ذلك جهزنا لهم شهود. واتصلت على هذا الشيخ قلت له يا شيخ الشهود جاهزين. قابلت حضرته قال لي يا بنتي خلص ما عاد نريد شهود، ماكو داعي للشهود. لكن شنو؟ شو تريدون بالضبط؟ قال نريد تساوين فحص الدي ان ايه مع الزبيري، مع العلم انه انا سويت فحص الدي ان ايه مع والدي صدام حسين، وطلع فحصي مطابق ومختم ومعمد من كل الجهات الرسمية والحكومية، ومع ذلك ما معتمدين عليه او ما مصدقينه. ما يخالف، قلت لهم اوكي تمام، اساوي فحص مع الزبيري. الزبيري جاهز ومستعد وهسه اني هم بعد جاهزة. قال لي اوكي خلص يا بنتي ان شاء الله باكر اتصل عليك. وبعدها لا اكو لا حس ولا خبر. يعني هذول على منو دا يضحكوا؟ مشايخ اليمن، رسالة لكل مشايخ اليمن بالذات اللي عرفوني واللي دخلت عليهم واللي دقوا لي صدورهم، يا حيف عالرجال، يا حيف. يا معود تعيش بدون كرامة؟ طيب ليه؟ اقسم بالله ادفنوا حالكم، ادفنوا حالكم اهون من العيشة بدون كرامة. منو مخرعكم؟ رسالة للمشايخ، منو مخرعكم ومخوفكم؟ منو اللي غسل شهامتكم ورجالتكم ومرجلتكم؟ الشيخ اللي هو شيخ يكون قد الكلمة وقد الاسم اللي عطوه اياه انه شيخ، ينصف المظلوم ويوقف بجنبه، ما يعوفه لو شو ما صار، مهما اجت له ضغوط، مهما غرروا عليه، مهما هددوه. الصبية مستضعفة وببلدنا، شو مساوية البنت هاي على مود ناخذ كل املاكها؟ هوياتي اخذوها، بطائقي، جواز سفري، شهادة ميلادي، جنسيتي، كلش اخذينها مني. واي حدا يريد يوقفهم يقولوا لا توقف، هاي وراها امور عظمى، وراها اسلحة نووي وما ادري شنو. يا معود وين؟ طفلة عمرها 13 سنة جايين تتبلوا عليها بهالبلوى؟ هم بعد المشائخ، إذا ما انكم قد كلمة شيخ لا تتمشيخوا، ادفنوا حالكم، ولا البسوا نقاب تبرقعوا مع شيخ إلا شيخ يواجه، شيخ يسند المظلوم، شيخ يوقف يم المظلوم على الظالم. أما شيخ يخاف ويغسلوا شهامته ومرجلته ويكون أداة بيد أي جهة كانت. فيا حيف عرجال، يا حيف. لك يا معود صبية قصت ضفاير شعرها، ساويت المستحيل على مود حدا يوقف يمي، حدا ينصف لي، حدا يرجع أملاكي، يرجع أموالي، يرجع حقوقي، يرجعوا هوياتي على الأقل. ما لقيت منصف للأسف الشديد. فيا حيف عليكم يا أهل اليمن، يا حيف على رجالكم بالذات اللي دخلت عليهم.